بابا ماما بارك لي. ايه هتتجوز؟ لا يا بابا، هو انا بتاع الكلام ده؟ لا قصدي لسه بدري يعني. امال عملت لك على ايه بقى؟ اخيرا بعد سنه تعب وشغل قدرت اجيب السماعه اللي بحلم بيها. يا فرحه امك بيك. سماعه؟ اقول ايه صحيح؟ ما انت عيل صغير. وبكام بقى ديت؟ بس ايه رايك في الجراب؟ شيك صح؟ انت بتتوه يعني وكده. انا بقولك بكام السماعه دي؟ اذا كان زعل اني جبت سماعه اصلا، امال هيعمل ايه بقى لما يعرف انها ب 2500 جنيه؟ ولا رد عليا، السماعه دي بكام؟ جبتها ب 500 جنيه. كم؟ 500 جنيه؟ بقى الناس بتتعب عشان تجيب الجنيه وتشقى عشان تجيب الفلوس، وانت تروح تبعزقها كده على الارض. بابا السماعه بتاعتي كنت نايم وقمت ما لقيتهاش، هي راحت فين؟ خد امسك، 400 جنيه اهم، شقاك وتعبك. بتوع ايه دول؟ نزلت ادور على حد يشتري السماعه بتاعتك، فين وفين لما لقيت حد اساسا راضي يشتريها ب 400 جنيه.